لما بيزورها تاني يوم بياخدها ويخرجوا يتفرجوا على الألعاب النارية، وبيبقى وسط النجوم والمنظر تحفة. وبيفاجئها هاروكي وبيقول لها إن هو بيخاف عليها قوي، وإنه مش عايزها تموت، وإنه مش بيعرف يعبر ده قوي، لكن هو اللي يعرفه إنها أهم شخص في حياته. وبنلاقي فعلا هاروكي بعدها حياته بتتغير، وبيبطل انطوائية وبيعيش سنه، وبيقعد دايما في كافيه الربيع، وبيبعت رسالة لساكورا وبيقول لها عاملة ايه دلوقتي بعد ما خرجتي من المستشفى. فهي مش بترد على الرسالة، وبيبعت لها رسالة تانية وبيهزر معاها وبيقول لها أنا دلوقتي عايز آكل بنكرياسي. بس الرسالة ما بتوصلش أصلا، وبيزعل هاروكي جدا وبيصطدم لما بيلاقي خبر عاجل على التلفزيون إن في طالبة ثانوي هجم عليها شخص مجهول في الشارع وطعنها بالسكينة، وبيلاقي إن البنت دي هي ساكورا. والأخبار بتقول إن حالتها كانت حرجة جدا، وعقبال ما راحت المستشفى كانت ماتت. والخبر بينزل عليه زي الصاعقة، وبيحبس نفسه في أوضته وبيكتئب